كل واحد، كل واحد خدام روحه. هذا chambre فيها بلع. هذه chambre فيها بلع. هذا chambre فيها بلع. هذا خدام. voilà نوض كما كما نقولوا الصباح. يطلع هذا. 5 ايام. 5 ايام. ما chambre تاعي. كما اليوم تاع. هذه chambre تاعي. طيحه. ها وين يبات كل شيء، يقول لك لا يلا. لا لا. على العساس كيبات، voilà العساس يبات غاية ماريو تاعها. خاصك التلفزيون هنا. انا اسبانيول. نخدموا لك télé، راني هنا. هذا كيخدم والديه، هذا كيخدم والديه، بغا يمشي يرده 12 فولت. خاصك الحجرة. 12. تبدل الساندويتش. خصك les piles. هذا جابوه لي، هذاك جابوه لي، هذا كي هذيك مشى ب les piles. وراه ب les piles. مشى ب les piles. لا. les piles وين يجيو؟ بالضوء. بالضوء. هاي. ها هو في شحال transformateur. تريح هذيك 3 ايام؟ وين؟ 5 ايام. 10 ايام. طيب. اسمع معايا، stabilisateur. واه. تبدا على 110، 220، 220. باش خدام هنايا. هذا 200، 12 فولت. حنا عندناش، ما عندناش 200 هنا. عرفت 12. عندنا غير les panneaux solaires. هنا كاين اللي قد يخدم. السلام عليكم. transformateur.